اذا كما كتعرفوا ليكيفالونس كيبدا في 15 نوفمبر. يعني ليكيفالونس هو ضروري بالنسبه لكاع لي زيتيديون اللي باغيين يكملوا القرايه ديالهم في لا بلجيك. ماشي اوبليغاتوار بالنسبه للناس اللي باغيين يقراو الماستر. ليكيفالونس كيتطلب بالنسبه للناس اللي باغيين يقراو في المنطقه في بروكسل وفي لا والوني. هذه المنطقه هذه كتقدم الدروس ديالها باللغه الفرنسيه. ما كتحتاجوش الاغلبيه نتاع المغاربه والجزائريين ما كيحتاجوش التيست كونيسونس نتاع الفرونسي، سوف الا كانوا دايرين دي برونش اللي ضروري انهم يفوتوا فيها ان كونكور، بحال باغ اكزومبل يديروا لا ميديسين ولا يديروا لي بوليتكنيك باش يقراو لي زيتود نتاع لانجينيوري. هذاك اوبليغاتوار، كاين ان تيست d'admission ولكن سي اوبليغاتوار باش انكم ديروا لا دوموند ديكيفالونس ديالكم. لا دوموند ديكيفالونس كتدفعوها لو سيرفيس ديكيفالونس اللي كاين في بروكسل. في لو سيرفيس ديكيفالونس اللي كاين في بروكسل، هاد السيرفيس ديكيفالونس كيطلب واحد الشروط باش انكم ديروا هاد لا دوموند ديكيفالونس ديالكم. كاين وثائق اللي مذكوره كذلك في الموقع نتاع لو سيرفيس ديكيفالونس، وكذلك الوثائق اللي ذاكرينها في الموقع etudionbelgique.com وهضرنا عليها وكنهضروا عليها دائما. وهضرنا عليها في مجموعه نتاع الفيديوهات، وهضرنا عليها في مجموعه نتاع المنشورات اللي كاينه المنشورات اللي كاينه في الجروب ديالنا. كما قلنا بالنسبه للناس اللي باغيين يقراو في التعليم الثانوي ولا يعني في لي هوتيكول في المدارس العليا، يحتاجوا ضروري هاد ليكيفالونس. مي كديروا هاد لا دوموند ديكيفالونس، الا الناس اللي داروه اللي غادي يبداو دابا يديروا لي دوموند ديكيفالونس ديالهم، غادي يستناو لا ريبونس ا بارتير دو 1 مارس كيبداو كيجاوبوكم يصيفطوا لكم لي زيكيفالونس ديالكم، شهاده المعادله ديالكم. هاد ليكيفالونس الناس اللي غادي تدفع الاغلبيه الناس اللي دايرين توجه علمي كيعطيوهم يقراو في لي زونيفرسيتي، والاغلبيه ديال الناس اللي دايرين مثلا كيقراو في التكوين المهني كيعطيوهم الاغلبيه تيب كور. الى خرج لك ليكيفالونس فيه ان تيب كور، هو انك غادي دير سميتو غادي عندكم الحق انكم تسجلوا في لي هوتيكول فقط بالتيب كور. كاين بعض الناس اللي كيتوصلوا بواحد ليكيفالونس اللي كيكون مثلا تيب يونيفرسيتير، وكيديروا فيهم لا سبيسيفيكاسيون تاع لا برونش اللي خصكم ديروها. مثلا غادي يديروا لكم لا سبيسيفيكاسيون يونيفرسيتير مثلا في لي برونش ايكونوميك، لا فيلوزوفي و لي سيونس. فهاد مريم تقدري تمشي يا حتى البلاتي واجي صافي. من نكمل نعيط لك واجي. عفوا على هذا الاقتطاع. المهم كما قلت لكم بالنسبه ليكيفالونس نهضروا عليهم ديطايوه واحد شويه باش الناس تفهم. بالنسبه لهاد ليكيفالونس كما قلت لكم، اما غادي يخرج لكم تيب كور ولا غادي يخرج لكم تيب بلون. بحال الا كان عندكم تيب كور غادي تستطيعوا انكم تقراو فقط في المدارس العليا. الا خرج لكم تيب بلون فقط في لي زونيفرسيتي. اشنو هو الفرق ما بين المدارس العليا لي هوتيكول ولي زونيفرسيتي؟ بالنسبه لي هوتيكول فيها ان باركور ديال 3 زون، كتاخذ ديبلوم باشولي ديالك، من بعد تقدروا ديروا تخصص في الماستر ولا من بعد هذا الباشولي ابري كيما نقولوا اون اني باسخيل، يعني كديروا باشولي بروفيسيونيل وابري كتمشيو للماستر. بالنسبه للناس اللي كيديروا تيب يونيفرسيتير كتراوح الدراسه ما بين 3 سنين حتى 4 سنين، والاغلبيه كتكون 3 سنين، وحتى هي كتاخذوا فيها ان ديبلوم باشولي، ومن بعد كديروا موراها الماستر اللي بغى يكمل الماستر. بالنسبه للناس بعجاله، بالنسبه للناس اللي عندهم الماستر وباغيين يقراو يكملوا الدراسه ديالهم، اللي عندهم لا ليسونس وباغيين يكملوا الماستر، هذوك الناس ما كيحتاجوش يديروا ليكيفالونس، كيديروا فقط اون دوموند ديريكت على لونيفرسيتي. ان شاء الله ملي غادي يبداو لي زانسكريبسيون يتفتحوا غادي نقربوا غادي نهضروا معاهم، كيوجدوا الدوسي ديالهم من دابا يبداو يوجدوا الدوسي ديالهم. اهم حاجه كذلك ما خصش يكون انقطاع الدراسه، ما يكونش عندك لو فيد. الا ما كانش عندك لو فيد ما غاديش يكون عندك مشكل في لا سيليكسيون. الا كان عندك لو فيد يفو بروفي هذاك لو فيد اللي عندكم.
غادي ندير هذه المقدمه هذه ومن بعد نرجع للاسئله ديالكم. غادي نتناولها سؤال بسؤال ان شاء الله ونجاوب على الجميع. غير تفضلوا بطرح الاسئله ديالكم في كما قلت لكم في لي كومونتير وانا غادي نرجع لها ان شاء الله. هاد المرحله نتاع ليكيفالونس كتاخذ تقريبا من دابا، يعني من دابا حتى يعني من لو 15 نوفمبر جوسكا لو موا ديال مارس كيبداو يديروا لي ريبونس. ولكن في هاد الوقيته هادي ما تبقاوش واقفين، يعني ما تستناوش لا ريبونس تاع لو سيرفيس ديكيفالونس. راكم تقدروا تسجلوا حتى بهذيك لاتيستاسيون دو ديبو، ولكن غير واشنو كيكون واحد لو ريسك ما ديش تكون عارف لو تيب ديكيفالونس اللي غادي يكون عندك. فوالا ملي كيخرج لك ليكيفالونس كتبدي في لانسكريبسيون، كتتصل بالليكول اللي راك باغيها وكتاخذ معاهم كونتاكت، وملي كيقبلوك وكدير لانسكريبسيون في هذه الحاله هذه كتبدي كتشرع يعني في العمل نتاع الدوسي نتاع الفيزا ديالك. غادي نرجعوا لبعض الاسئله هنايا نجاوبوا عليها ومن بعد نكملوا عاوتاني الحديث الى بان شي نقطه اخرى ونوضحوها ان شاء الله. غير تفضلوا بطرح جميع المقترحات ديالكم. فوالا شكون معنا هنا؟ فاطمه الزهراء، محمد، سكينه، يانيس، ويصوت مزيان، منال. بالنسبه للسؤال تاع منال، عافاك اخويا اللي بغى يقرا السكرتاريا هنا شنو خاصو، واش ضروري الهولنديه؟ بالنسبه كما هذه كتسول على الدراسه في المنطقه الفلامانيه. المنطقه الفلامانيه تقدروا من دابا انكم تبداو تتصلوا بليزيكول في المدارس الفلامانيه، ومن بعد انكم تقوموا بالتسجيل في مدرسه. يعني ملي كتاخذوا يعني لانسكريبسيون القبول في السنه الجامعيه، من بعد كديروا لا دوموند باش تقراو واحد لاني بريباراتوار نتاع لا لونغ. يعني هي فاسيل، بروسيدور فاسيل ماشي ديفيسيل، ولكن ضروري خص يكون عندك مثلا الا مشيت درت واحد الفورماسيون في لونغلي، يعني ضروري خصك اون بروف بانك عندك لو نيفو نتاع لونغلي اللي كيقريو به في هذيك الجامعه ولا في هذيك المدرسه. الا باغي تقرا بالهولنديه خصك ضروري اون بروف باش انك ديال لا لونغ باش انك تقرا في هذيك الجامعه او المدرسه. بالنسبه للمجدبل، واش لي هوتيكول كيطلبوا لا نوت؟ بالنسبه لي هوتيكول ما كيطلبوش لا نوت. بالنسبه لي هوتيكول الاغلبيه ما كتكونش عندهم لا سيليكسيون في لا نوت، ولكن لي زونيفرسيتي بداو يعني كيستعملوا لا سيليكسيون، يعني 13 sur 20. بالنسبه للماستر كيطلبوا انه يكون عندك ان بون باركور، يعني من البكالوريا ديالك وانت ماشي لا ليسونس، لي ستاج اللي درت، لي رابور اللي درت وهكذا. ولكن بالنسبه لي هوتيكول ما كيطلبوش، الغالبيه ما كيطلبوش لا نوت. بالنسبه للسؤال ديال فاطمه الزهراء، واللي عنده تيب كور وتيب لون كاتيجوري ايكونوميك. بالنسبه اللي عنده تيب كور يقدر يدير ليه، الا ما عندوش لا سبيسيفيكاسيون في لو تيب كور انه يقدر يدير كاع لي هوتيكول. ولا عندك مثلا تيب لون كاتيجوري ايكونوميك يعني تقدر ديري غير لي سيونس ايكونوميك. بالنسبه لإلياس، واش ممكن بروفي داك الوقت اللي انقطع على الدراسه باتيستاسيون دو ترافاي؟ وي، بالنسبه للناس مثلا اللي توقفوا من الدراسه وما كملوش الدراسه ديالهم السنه المواليه، كنصح الناس واخا انها فكره يعني ما مجرباش، يعني ما عنديش عليها ما عنديش عليها معطيات وما عنديش عليها بعض المعلومات اللي هي سور. ولكن بالنسبه للناس اللي تقاطع الدراسه ولا كتاخذ لا ليسونس وكتبقى هذاك العام واقفه، من الاحسن انها تمشي تسجل في لانابيك، اللي كاينه في المغرب. يعني كتكون اون بروف كوم كوا راك كدير تشيرش دو ترافاي ولا بحال هكا، كتقدر تنفع هذيك لاتيستاسيون. ولكن اتيستاسيون دو ترافاي من الاحسن تكون من 3 شهور الفوق، يعني 6 موا، لا حبذا انها تكون 6 شهور. بالنسبه لإلياس، ليكيفالونس اي فالابل بور لو كوتي فلامون؟ لا، الكوتي والون كوتي فلامون بوحدهم، كل وحده عندها لا فيدراسيون ديالها. يعني الا بغيت تقرا في الكوتي والون بروكسل، يعني المنطقه الفرنسيه اللي كتهضر باللغه الفرنسيه هنا في بلجيكا، خص ضروري يكون عندك ليكيفالونس ديال لا فيدراسيون والوني بروكسل. والا بغيت تقرا في المنطقه الفلامانيه، يعني في هذه الحاله هذه كاين فقط المدرسه اللي مخولين لها، يعني بلاصه ما تفوت على ان بيرو ديكيفالونس، كاين المدرسه هي اللي عندها هذه الامكانيه انها دير لك ليكيفالونس. بالنسبه ليونس اليوسفي، واش ضروري خاص تكون عندك 13 ليسونس عاد تقدر تكمل ماستر في بلجيكا؟
الماستر 13 يعني 12 من 12 للفوق، من الاحسن من 12 للفوق. بالنسبه للناس اللي كيديروا الماستر من الاحسن يدفعوا لكاع لي زونيفرسيتي الماستر في كاع لي زونيفرسيتي باش تكون عندهم حظوظ. ولكن كما قلت لك وكما في المغرب خصنا مثلا نكون واحد شويه واقعيين، لان الا بغيت تقرا الماستر في المغرب كنعرفوا في الماستر في المغرب صعيبه وخصها كونكور وخصها معرفه وخصها راكم عارفين هذوك الفضايح كذا بالنقاط وكذا بالما نعرف شنو بالفاتحه. مهم يعني حراك هنا في بلجيكا بعدا كتكون لا دوموند غير اون لين وكتكون شويه نتاع الشفافيه وشويه نتاع المصداقيه في هذوك لي نوت، ماشي بحال مثلا في المغرب كيدير لك كونكور ايوا سير دوز نتايا الكونكور واخا تجيب تكون انت هو اللي كاتب مقدمه ابن خلدون وما يمكن ما يديوكش. على اي كما لا سيليكسيون تاع الماستر صعيبه في جميع يعني المراحل ديالها تاع لا سيليكسيون صعيبه، لان كيكون ان جوري هو اللي كيدير لا ديسيزيون. بالنسبه لمحمد البريغي، سلام جو سوي pharmacien s'il vous plaît je peux savoir est-ce qu'il est possible de faire la spécialité en Belgique avec un diplôme marocain. بالنسبه للناس اللي عندهم لا فارماسي لا ميديسين بالنسبه كذلك الناس اللي كيديروا التمريض، هاد الناس مطلوبين، هاد الناس الا كاينين مطلوبين. بالنسبه للناس اللي عندهم لي ديبلوم بحال ان دكتور فارماسيان ولا دكتور الطب العام ولا في لا فارماسي، بالنسبه لهاد الناس هادو كيتصلوا بواحد لو بيرو سبيسيال كيصيفطوا هذوك لي ديبلوم ديالهم، كيديروا لهم واحد ليكيفالونس لهذوك لي ديبلوم ديالهم. من بعد كيجيو كيديروا مثلا كيكملوا الا بغاو يكملوا لا سبيسياليتي في لا فارماسي مثلا يديروا اللابوغاتوار مثلا باش يكون عنده التحاليل الطبيه. في هذه الحاله هذه كيجي كيكمل الدراسه ديالو، ولا كيقولوا له مثلا باش انك تاخذ هذا لو ديبلوم، يعني انت عندك لي زيتود في المغرب عندك ان ديبلوم تاع فارماسيان دكتور فارماسيان، كتجي كدير مثلا بحال كما كنقولوا كدير اون اني باسخيل ولا عامين، شوف هما على حساب لا ديسيزيون اللي غادي يعطيو لك. ولكن ضروري انك تفوت على واحد البيرو سبيسيال نتاع بالنسبه لهاد لي ميتيي بروتيجي بار لا لوا في لا بلجيك، ولكن كيتساعدوا وكيعطيو امكانيات انك تكمل الدراسه ديالك من بعد الدبلوم تاع لا فارماسيان. بالنسبه لسكينه s'il vous plaît j'ai un bac plus 5 ingénieur d'état je veux un master c'est quoi la procédure. بالنسبه للناس اللي عندهم الباك بلس 5 ولا كيكون عندهم دبلوم دانجينيور بغاو يكملوا الماستر، كيشوفوا من الاحسن يديروا ماستر دو سبيسياليزاسيون. فقط الماستر هي كتشوفوا الماستر اللي راكم باغيين تقراوها فين باغيين تقراوها في الجامعه اللي باغيين تقراو فيها، وكديروا فقط طلب عن طريق الموقع نتاع الجامعه، يعني اون دوموند اون لين فيا لو سيت نتاع هذيك لونيفرسيتي و il faut envoyer les diplômes seulement scanner les diplômes et l'envoyer و après غادي يبديو هما في البروسيدور، يعني après un mois من ديري ديبوزي نتاع ديبوزي لو دوسيي نتاع الانجينيور نتاع لا دوموند، كتسناي واحد شهرين 3 شهور باش كيجاوبوا. ولكن دائما لي زانسكريبسيون و لي دوموند دانسكريبسيون بالنسبه للماستر ولا بالنسبه للتعليم العالي كيكون عن طريق يعني كيكون ابارتير دو الموا فيفريي، يمكن في لا فان دو الموا فيفريي جوسكا لا فان دو الموا افريل. بالنسبه لمحمد سي اسماعيلي، واش لي 6 يونيفرسيتي فرانكومون كاملين كيبديو 15 فيفريي، واش او كا او ساليت الماستر ديالي نلقى خدمه واش نقدر ندفع ماستر دو سبيسياليزاسيون في كو عندي اون ليسونس فوندامونتال بالنسبه لي زونيفرسيتي غالبيه كيبديو في لو موا فيفريي. لونيفرسيتي دو مونس عندها بارفوا عندها ديكالاج، عندها بارفوا كتبدي ابري ولا تقدر تبدي افون. il faut toujours يعني تبعوا المواقع نتاع لي زونيفرسيتي وتبعوا كذلك الجروب وتبعوني انا في لاباج ديالي، وان شاء الله فوق ما كيكون شي تحيين ولا كتكون شي اكتواليزاسيون نتاع هاد الامور هذه ان شاء الله غادي نطرقوا ليها وغادي نعلمكم ان شاء الله. وفي المستقبل راه كاين شي حوايج زوينين غادي يجيو بالنسبه لو سيرفيس دوريونطاسيون، غادي ان شاء الله نمشيو نزيدوا نطوروا في هاد الامور هذه لحاضر
نقدروا اننا نعاونوا بزاف نتاع الناس. بالنسبه كما قال واش نقدر ندفع ماستر دو سبيسياليزاسيون. الا عندك ماستر تقدر دير ماستر دو سبيسياليزاسيون. الا عندك ليسونس فوندامونتال كتشوف واشنو قريت واشنو كي كونفيان. بالنسبه للماستر اتونسيون، بالنسبه للماستر راه كيكون الطلب خصك ماشي انت مثلا بار اكزومبل. انا نعطيكم واحد ليكزومبل. مثلا واحد عنده لا ليسونس في ليكونومي ويمشي يدير ماستر في الفيزيك، سافا با ما جاياش. يعني خصك ليكيفالونس هي خصك دير هذاك الشيء اللي قريت في لو باركور ديالك كامل، ومن الاحسن انك يكون عندك ستاج فيها. بالنسبه لسي محمد سي عبد الرحمن، واش ممكن الا بغيت ما ندوز لا سيسيون الاولى نتاع ليكزامان دونطري نتاع لي بوليتكنيك حتى للزوجه؟ خصك دير لانسكريبسيون الاول في الاولى. خصك ضروري دير لانسكريبسيون في ليكزامان دادميسيون الاول، ابري عاد دير يعني وما تفوتوش. ولكن خص ضروري لا بروف دابسونس. علاش ما تجيش تفوت البروميير ديال يعني البروميير سيسيون، علاش ما دوزتهاش؟ فوالا، يعني دائما خص يكون عندك واحد ليكسكوز لي كوم ارغيومون. بالنسبه لسي محمد البريغي راني جاوبتك. بالنسبه بوينازر محمد، بوينازر محمد كما قلت لك تبقى تحضر اللايف. يعني كنشوفك كتصيفط لي بزاف في الشات في البريفي. ما نقدرش نجاوب كل شيء، فهمت؟ يعني نقدر نجاوبك ولكن ابخي يكون فات الوقت. هادشي اللي كاين. بالنسبه لمحمد الزايدي، عافاك اخويا، انا عندي ماستر اون شيمي وباغي ندير ماستر دو سبيسياليزاسيون، واش خاصني ندير ليكيفالونس ديال لا ليسونس اي الماستر؟ لا، ما خصكش دير ليكيفالونس بالنسبه لا ليسونس والماستر ديالك. يعني كدير دوموند ديريكت. وراه كاين واحد الفيديو راني هضرت عليه على الماستر، الا دخلت لاشين يوتيوب اسماعيلي بلانيت، راه غادي تلقى فيها هاد لي زانفورماسيون هادو. بالنسبه لماجده، عافاك داك ليكول يور ديال لوبتيك سيل فو بلاي، عطيني دي زانفورماسيون عليها، واش كيطلبوا لا نوت هاد ليكول بخصوص. بالنسبه لي زيكون تاع لي زوبتيك خصك تكون اولا تكون سيونتيفيك، وكنظن انهم كيطلبوا 12 سور 20. ما رانيش جو سوي با سور، ولكن كيطلبوا لا دوموند سيزوا. هي هذيك سيزوا جو بونس بحال هكا هي اللي معروفه، وكتعطي لي زانسكريبسيون. ولكن هذيك تقدروا ديروا مثلا بري انسكريبسيون، مي خص ضروري يكون عندكم تيب كور، ويكون عندكم تكون عندكم بكالوريا سيونتيفيك، ويكون عندكم شويه نتاع لا نوت. جو بونس لا بالنسبه لا نوت جو سوي با سور، ولكن جو بونس كيطلبوا حتى لا نوت. واش ما احسن يشاك ولا لي فيك؟ بجوج بهم مزيانين. لي شاك ولي فيك بجوج بهم دي زيكول مجهدين مزيانين وسيليكتيف، وعندهم القرايه يعني مجهده. سيل تو بلي واش باك بليس 2 يقدر يكمل لا ليسونس ولا بلجيك؟ بالنسبه للناس اللي عندهم باك بليس 2، بالنسبه مثلا الناس اللي كيقراو كيديروا ليستا ولا كيديروا شي ايكول كيكون عندهم باك بليس 2، هذوك الناس ضروري انهم يديروا ليكيفالونس تاع لي ديبلوم ديالهم بجوج ماشي واحد. يديروا لي ديبلوم ديال ليكيفالونس ديالهم باك بليس 2، يديروا ليكيفالونس تاع لي ديبلوم ديالهم بجوج. وفي هذه الحاله هذه ملي كيديروا الدبلوم اغلبيه اللي كيجيو من التكوين المهني راه كيعطيو لهم تيب كور. في هذه الحاله منين كياخذوا التيب كور يقدروا يطلبوا ليكول واش يقدروا يعطيوهم دي ديسبونس. ماشي مثلا انك قريت باك بليس 2 وتجي تقرا عام هنايا في لا بلجيك ومن بعد دير لا ليسونس، لا. ولكن غالبيه كلشي كيبدي ازيرو. ولكن بيني وبينك واخا مثلا تكون في لا ليسونس، عندك لا ليسونس ويقولوا لك ندير لك انسكريبسيون، عندك حظوظ انك تاخذ الفيزا، زعما دي تشرط عليهم تقول لهم انا الا ما عطيتونيش نكمل باك بليس 3 ديالي نسمح لكم في الفيزا. جو بونس الا درت بحال هكا سافا با، شي حاجه كي فا با. لان ملي كتجي عندك واحد الفرصه كتكون عندك واحد الفرصه باش انك تغادر المغرب للدراسه وانك تطور بنفسك وانك تسوفي كيما نقولوا تسوفي راسك، راه خص يفو لا سيزي، فهمت؟ يعني ما نظنش ان باك بليس 2 باش باك بليس 2 وانك واش تكمل ما تكملش. فقط الا كنت داير شي فورماسيون زوينه في المغرب وعارف بان كان فيها لوبورتونيتي وانك تقدر تخدم وانك الدبلوم ديالك يكون مزيان، هذيك حاجه اخرى.
مثلا بحال واحد يكون يدير لا ليسونس وباقي له ياخذ باش ياخذ لا ليسونس، يقدر يغامر هذاك العام ما يدفعش به باش يبدا ازيرو ويزير راسو في لا ليسونس وياخذ لا ليسونس بمونسيون ويدير لانسكريبسيون في الماستر. علاش لا؟ علاش لا؟ يعني خصك انت تكون عارف شنو راك باغي دير. بالنسبه لعماد، les conditions d'admission في les hautes écoles. Je suis licencié en économie et gestion et je veux continuer mes études en master. واش سي اوبليجي؟ بالنسبه للماستر في لي هوت ايكول ما كيديروش، كاينه واحد ليكول ولا دوز ايكول. راني كنت درت واحد على واحد البوست على كنستنى على الماستر، ما بقيتش عاقل سميتها، ولكن كنتسنى غير لا ريبونس نتاع ليكول كديرها مدرسه. ولكن الا كانت عندك الماستر، مثلا الناس اللي عندهم ديجا ماستر ولا عندهم لا ليسونس، نفرض ان واحد عنده لا ليسونس وما بغاش يدير لانسكريبسيون في الماستر، عنده لي نوت فابل وبغى يبدي ا0، هذاك اوبليجي عليه يدير لا دوموند ديكيفالونس. هذاك اوبليجي عليه يدير لا دوموند ديكيفالونس، لانه ما غاديش يقرا الماستر واخا عنده لا ليسونس، لانه ما غاديش يقرا الماستر، غادي يقرا ا0، غادي يبدي ا0. يعني في هذه الحاله خصو اوبليغاتوارمون يدير لا ليسونس، يدير ليكيفالونس. ولكن بالنسبه التي سي اف كاين اللي كيطلبوا كاين اللي ما كيطلبوش، على حسب، ولكن الاغلبيه بالنسبه للمغاربه ما كيطلبوش. بالنسبه لليزا لابيت، لي زافونتاج دو كوتي فلامون بارابور كوتي بروكسل. بالنسبه لي زافونتاج تاع الكوتي فلامون، لي زافونتاج هي سولمون ان ليكول هي اللي كدير ديريكتومون لا فورماسيون، اللي كدير ديريكتومون باردون ماشي لا فورماسيون، ولكن كدير ديريكتومون ليكيفالونس. صافي سي سا، سي لا بروسيدور كي فاسيل. في لو ريست بالنسبه لي زيتود في الكوتي فلامون سي شير كو في بروكسل وفي الاخر، على حسب التجربه ديالي على حسب التجربه في لا ديفيكولتي دي زيتود كيكون شويه، لا ديفيكولتي دي زيتود كيكونوا كيف، ولكن بالنسبه يعني المخاسر والمصاريف كيكون الكوتي بروكسل والوالوني كيكون ارخص من الكوتي فلامون. بالنسبه كان واحد السؤال فات قبيله، بالنسبه ان الناس اللي غادي ياخذوا الماستر واش انهم يقدروا يخدموا. سي ديفيسيل باش انك تخدم مباشره من مور الماستر ديالك، فقط الا كان عندك شي ماستر مجهده ولا كنت شي واحد اللي مجهد، ولا شي ان ديبلوم، يكون عندك ان ديبلوم مثلا مزيان انك تقدر دير به ان بيرمي دو ترافاي ويعطيوك واحد تيتر دو سيجور ا كونديسيون دو طون بيرمي دو ترافاي والكونطرا اللي عندك افيك هذيك لا سوسيتي. ولكن سي ديفيسيل، يعني الخدمه بالدبلوم مور لي زيتود شويه ديفيسيل. بالنسبه لمحمد، واش الا كان عندي 10 و14 في الباك و14 في الفيزيك و12 في المات، واش ممكن ندوز ليكزامان دونطري تاع لي بوليتكنيك؟ شوف، بالنسبه لي بوليتكنيك واخا ما كيكونش بالنسبه لي بوليتكنيك خصك ضروري دير على الاول ليكيفالونس ويخرج لك تي بلون، يخرج لك تي بلون، وخص يكون عندك لي نوت في المات، خصك تكون عندك ديجا لا نوت جينيرال 13/20، لان لا بوليتكنيك تابعه لونيفرسيتي، يعني خص يكون عندك 13/20 في لا نوت ديالك في الباك. وبالنسبه يكون عندك مثلا في لا نوت، تكون عندك لا نوت في لي ماتيير اللي هادي مثلا وشنو غادي دير، جيني سيفيل، بيوشيمي في البيولوجي، ولا في الاندستري، ولا جيني سيفيل، ولا في لا جيومتري، ولا بزاف نتاع الامور، وكل برونش عندها لي كاركتير ديال لادميسيون ديالها. بالنسبه لزهير، bonsoir, j'ai un master finance chez l'université Hassan II, je souhaite faire un master en Belgique, je souhaite savoir la procédure, merci. Voilà, c'est comme j'ai déjà expliqué, pour faire un master, il faut faire toujours la demande directement via le site internet de chaque université. La demande doit être faite en ligne via le site de l'université. C'est tout. بالنسبة لزهير، bonsoir, جاوبتك.
الرامي اسامه كيفاش يمكن ليا نقرا في لا بلجيك جو سوي اون باك. بالنسبه للناس اللي راهم ديجا اللي راهم عاد كيقراو الباك وباغيين يديروا لي زيتيد ديالهم، يقدروا يديروا اول حاجه يقدروا يديروا ان دوموند دانسكريبسيون ا كونديسيون يكون عندهم لو باك في الوقت. ولكن كما كنعرفوا بان بالنسبه للسيرفيس ديكيفالونس، بالنسبه للناس اللي كيقراو اللي عاد كيقراو في البكالوريا كيبرولوجينهم، كيدير لهم واحد برولونغاسيون ديال ديروغاسيون، عندهم واحد اون بيريود دو دوريغاسيون ولا بحال هكا حتى لو 15 حتى لسبتمبر. ولكن خصك مباشره غير تشبر الباك ديالك، خصك تصيفطو للسيرفيس ديكيفالونس ولا انك تجي هنا سيغ بلاص. وتقدر في هذه الحاله ملي كيكون عندك الباك عاد خديتو وكتجي سيغ بلاص ابخي جويي راه كيصوبوه لك سيغ بلاص. ولكن كتكون صعيبه، الوقت كيكون شويه صعيب. بالنسبه لزايد سيل تو بلي، واش باك بليس 2 يقدر يكمل لا ليسونس في لا بلجيك؟ راني جاوبتك. بالنسبه للامين السلام عليكم، في لا فان د لاني يكون عندي ديبلوم بي تي سي، واش عندي لو دروا في ليسونس واشنو خاصني ندير؟ بالنسبه لي ديبلوم بي تي سي من الاحسن انك دير لا فرونس، من الاحسن لان لا فرونس شويه لا بروسيدور ديالها سهله والكومبوس فرونس كما كتعرف. بالنسبه للبي تي سي تقدر انك تكمل فيه في لا فرونس، بصح حنا في لا بلجيك ضروري انك دير ليكيفالونس وخص يكون عندك ضروري الباك. يعني لا بلجيك خص ضروري يكون عندك البكالوريا ودير الدبلوم، دير ليكيفالونس لي ديبلوم اللي عندك وتبدي غالبيه تبدي ازيرو. بالنسبه للعافا هضر لينا شويه على سيزوا كما كتقول جوهره ايت بعمران. بان بالنسبه لسيزوا هي مدرسه نتاع لي زوبتيسيان كتقري لوبتيك، هذوك الناس اللي كيصاوبوا النظر ويصاوبوا الزاج هذيك اللعيبات. هي كتقبل خص يكون عندك سيونس في الدبلوم تاع البكالوريا ديالك، وانك يكون عندك ديجا ليكيفالونس تيب كور، ليكيفالونس تيب كور ويكون بكالوريا سيونس. و جو بونس كيطلبوا حتى لا نوت اون بلوس. خصك هي في الساع كتعمر هذيك هاد ليكول، في الساع كتعمر، في الساع كيبلعوا كيسميتو لي زانسكريبسيون ديالهم، ما كيستناوش حتى لفان جوان لان لا ليسيت في الساع كتعمر، لان بزاف نتاع الافارقه اللي كيتسجلوا فيها. وكذلك كيطلبوا واحد المبلغ ديال الانسكريبسيون، كيطلبوا جو بونس لي 500 اورو في الانسكريبسيون. والا كان عندك شي واحد هنايا في لا بلجيك يقدر يدير لك الانسكريبسيون في سيزوا. نورمالمون كتقبل الناس يديروا الانسكريبسيون. بالنسبه للكوتي فلامون لو كو ديال لي زونيفرسيتي لي زوتيكول، هاد بالنسبه لو كو راه شاك اني كيتبدل، شي خطره كيتبدل، كيكون فيه شويه نتاع الديكالاج، غادي نتاكد منه وان شاء الله غادي نبارطاجيه معكم. بالنسبه لمحمد le nom de bureau d'équivalence spécial s'il vous plaît pour la spécialité en pharmacie. واخا سي محمد بالنسبه للناس اللي كيديروا لا فارماسي وعندهم الدكتور ان شاء الله انا نوعدك يكون واحد لا فيديو ان شاء الله غدا ماكسيموم بعد غدا ان شاء الله يكون واحد لا فيديو غادي نشرحوا فيه لا بروسيدور باش يبقى مرجع بالنسبه للناس اللي عندهم لي ديبلوم في لا فارماسي ولا كوا سو سوا يكون عندهم يكونوا مازال ما كملوا لا فارماسي لي زيتود ديالهم ان شاء الله. بالنسبه لزياد سيل تو بلي يقدر يكمل، جاوبتك. بالنسبه لعماد سيل فو بلي لا ديفيرونس اونتر ماستر و ماستر دو سبيسياليزاسيون. الماستر دو سبيسياليزاسيون الاغلبيه غادي نعطيك واحد المثال. مثلا انت كدير واحد الماستر في اللوجيستيك، كدير ماستر في اللوجيستيك، من بعد كتبغي كتقرا فيها 2 زون، ومن بعد كتبغي دير الماستر دو سبيسياليزاسيون كيكون فيها عام. هذا الماستر دو سبيسياليزاسيون يعني كتخصص في شي حاجه اللي هي سبيسيفيك. غادي نعطيك واحد المثال، بطريقه اخرى. مثلا كيكون المحامي كيدافع كيترافع عليك في جميع ممكن يترافع عليك في جميع الامور والقضايا، ولكن كاينين بعض المرات المحاميين مختص، مثلا المحامي مختص مثلا في قضاء الاسره، واحد مختص مثلا في الجريمه، واحد محامي مختص في الامور الاقتصاديه. يعني بحال هكا هذيك الماستر دو سبيسياليزاسيون كيكون عندها تخصص، كتمشي اون ديتاي سبيسيفيكمون في واحد. مثلا عندك اللوجيستيك مثلا جيستيون نتاع لي بارك، مثلا كدير اللوجيستيك مثلا لونفيرونمون، لان اي حاجه عندها علاقه بحال هكا. مثلا كدير لوجيستيك كدير لي سبيسياليزاسيون تاع لي بون ولا لي زوتوروت بحال هكا.
هذا هو الفرق، والفرق كذلك في السنوات نتاع الدراسه، والفرق كذلك في لا سيليكسيون. يعني زيد الماء زيد الدقيق وكذلك. خصنا نعرف واحد الحاجه، كاين بعض الناس اللي شويه ايغويست، شويه نايف، كيقولوا مثلا لي زونيفرسيتي ما كيقبلوش، ما كيبغيوش لي زيترونجي، ولا هذيك الناحيه ديال ما كيبغيوش لي زيترونجي وما كيبغيوش كذا كذا كذا، نخليوها اكوتي، لان هذيك هضره اخرى. الانسان خصو يفرض راسو، خصو يفرض راسو. بالنسبه في الدراسه انت اللي كتفرض راسك، ماشي هما اللي كيفرضوا عليك، انت اللي كتفرض راسك. كي كدير تفرض راسك، راك كتقرا، خصك تقرا صافي، قرا، جيب لي نوت، دير المجهود ديالك، حتى الا ما جابش الله ماشي مشكل، حتى الا ما جابش الله ماشي مشكل، ولكن خصك دير المجهود باش انك تفرض راسك. ماشي واحد جايب 10 في لا ليسونس وكيدير دوموند نتاع الماستر هو ليتيرير. وانا شفت دي دوسيي، صراحه شفت انايا دي دوسيي كي عنده ماستر مثلا في الاداب العربي. يعني ما كان احنا ماشي كنقصوا من لا ليسونس تاع الاداب العربي، ولكن ما تمشيش تطلب الماستر في شي حاجه علميه، راه اوتوماتيكمون ما يقبلوكش، اوتوماتيكمون ما يقبلوكش. هادشي اللي كاين. يعني الانسان خصو يعرف، يبحث شنو راه باغي يدير، يعرف شنو راه باغي يدير، عرف ليكول، عرف الماستر ديالك، تشاور، بحث، وان شاء الله يكون الخير. سلام. بالنسبه نمشيو ليونس. يونس سلام عبدو، واش ممكن الا جاوبت شي يونيفرسيتي، الا جاوبت شي يونيفرسيتي ندفع الفيزا، وملي نوصل تما مثلا لا تقبلت في نوهت ايكول؟ فوالا غنقول لكم، فهمت السؤال ديالك. يعني السؤال نتاع الاخ شنو كيقول لك مثلا انه يدير انسكريبسيون في لونيفرسيتي، ومن بعد كيطلب بها الفيزا، ومن بعد ملي كيجي لا بلجيك مثلا شي خطره كيكونوا عندك دوز انسكريبسيون، مثلا كتكون قبلاتك واحد ليكول وتقبلاتك يونيفرسيتي، انت كتدفع مثلا باليونيفرسيتي، كتجي لا بلجيك كتشوف بان الامور ما مخرجاكش في اليونيفرسيتي قبل هذاك لا بيريود اللي كيعطي لك، كتقول اوكي غادي نبدل. هذه شحال كانت فاسيل، هذه شحال كانت فاسيل انك تبدل، ما ديرش لونيفرسيتي وتمشي ليكول، سي با غاف. ولكن دابا جو بونس خصك تفوت على تمشي لا كومين وتفوت على لو سيرفيس ديكيفالونس وتقول لهم علاش راك باغي تبدل. لانك علاش؟ لانك راك درت لا دوموند وفي لانيكس 32 اللي عمرتو في لانيكس 32 في هاد لوبسيون هادي. في لوبسيون الا كانت عندك مثلا كاين دوز اوبسيون في لانيكس 32، الا كان عندك بان لو غارون كيدير لك كيضمنك توت لا ديغي دي زيتود ديالك اون بلجيك، في هذه الحاله كتكون لا بروسيدور فاسيل، يعني كتمشي تقدر تبدل لونيفرسيتي، سي با غاف. ولكن الا كان عندك مثلا عندك غير في لوبسيون اللي راه كاينه واحد لوبسيون في هذاك لانيكس 32 وبانك غادي تقرا، راه كيضمنك سولمون هذيك لاني اللي راك جاي فيها، في هذه الحاله كتفقد هذاك لانيكس 32 ولوفيس دي زيترونجي كيقول لك خصك تجيب لي واحد لانيكس 32 جديد، يعني في لو ميم غارون، وغادي يديروا لك لا ميم بروسيدور، غادي خصهم ياكورديو لك لانيكس 32. الا ما اكورداولكش لانيكس 32 في هذه الحاله هذه واشنو غادي يعطيوك؟ ما غاديش يبرولونجيو لك الفيزا ديالك باش يعطيوك كارت سيجور، غادي يقول لك سي فيني، غادي الدوسي ديالك لي با فاليدي، وغادي يضطر انك الا ما كملتش في هذيك لونيفرسيتي اللي سجلت فيها انك تكيتي لو تيريتوار. وكيبقاو هاد الامور نتاع الوقت يعني هنايا مضبوطه ومحدوده. يعني الامور نتاع الوقت راه ما تقولوش مثلا قالوا لك لو 15 انت كتشوف راسك ما تي با بري في لو 15 مثلا نتاع هذاك لو موا، راه ما خصك تعلمهم، علم واحد 10 ايام قبل، اتصل بهم، دير بزاف نتاع الامور باش انك تعلمهم في الوقت، واش يبرولونجيو لك في لو ديلي ولا لا. يعني هاد الامور دائما انكم تحتاطوا منها نتاع بالنسبه للوقت. بالنسبه قبل ما نرجع للاسئله، حتى لي زيميل راه كيجوني شي دي زيميل كارثه. دير واحد الايميل بروفيسيونيل، لو نون دو فامي، لو نون و لو برينون. ما ديرش كيجوني في دي زيميل راه الاسماء بحال نتاع الرسوم ماوكلي افاتار بحال هكا، واش هذا الاخر. وكيكتب لك تعرف في لوبجي فين كدير لوبجي كيكتب لك تما
الايميل راه عنده لتحت، كتكتب لتحت لو نون لو برينون ديالك، الايميل ديالك، وهذاك الايميل منين يتافيش عند الاخر يتافيش بلو نون اي لو برينون ديالك. لوبجي دوموند دانسكريبسيون، دوموند انفورماسيون، فهمتوا؟ بحال هكا. حتى وفي لوبجي ديروا الاخر ديالكم. راه كاين لي زونيفرسيتي و لي زيكول و في لي بيرو دي زيتود، راه الا الايميل ما جاش فيه لوبجي كيتسوبريما، ما كيقراوهش، فهمت؟ وما تصيفطوش لي زيميل بالعربيه، صيفطوا لي زيميل بالفرونسي وكتبوهم بالفرونسي. جو سوي ان ايتيديون كذا كذا كذا، ماشي تكتبها بالفرونسي. انا راه كيجيو شي دي زيميل صراحه، شفت دي زيميل وشفت شي امور. الله يخليكم، هاد الامور بسيطه، امور بسيطه. راني عارف سهوا منكم، راني عارف ماشي ما كنقللش من لو نيفو، ولكن راني عارف بانها سهوا منكم وهذه. ولكن الله يخليكم ما تحشموناش، راه غادي يبقاو يسحبونها. ما كنعرفوش كاع نهضروا الفرونسي ولا شي حاجه صاحبي. بالنسبه شفت واحد السؤال تاع واحد الاخ من الجزائر، بالنسبه جو سوي الجيريان اسكو جو سوي اوبليجي دو فريني لي زوريجون. بالنسبه لي زالجيريان، ماشي مشكل انهم يطلبوا لي زوريجينو بور ليكيفالونس. غير واش خص هذوك لي كوبي لي فوتوكوبي هذوك لي فوتوكوبي انهم يغاليزيوهم سولون لا بروسيدور نتاع بالنسبه لي زالجيريان. وإلا مثلا هذاك الالجيريان عنده لا فامي في لا بلجيك، يقدر هو يصيفط لي ديبلوم اوريجينو ديالو لهذاك السيد في لا بلجيك. هذاك السيد اللي في لا بلجيك غادي يمشي سور بلاص لو بيرو ديكيفالونس ويغاليزيوهم تما سور بلاص في لا ريسبسيون. غادي تغاليزي لهم كوم كوا فو كوبي كونفورم فو، تغاليزيهم له وتعطي له لوريجينال يرجعهم معاه. هادشي اللي كاين. بالنسبه لسعيد، سيل فو بلي الماستر دو سبيسياليزاسيون بيرميت لاكسي اون مارشي اون بلجيك؟ لا، لو مارشي اون بلجيك لا، ما خص تكون شي حاجه سبيسيفيك وشي حاجه، وتكون عندك ان كونترا دو ترافاي. انا نعطيكم واحد المثال. عندك ان كونترا دو ترافاي، عندك بيرمي دو ترافاي، كاين بي وكاين سي. خص يعني بيرمي دو ترافاي. غادي نعطيك واحد المثال. مثلا نعطي واحد شكون اللي يقدر مثلا انه يجي مثلا انفيرميير. غادي نعطيكم واحد المثال. انفيرميير ولا فارماسيان ولا دكتور ولا شي حاجه. مثلا كيطلب طلب العمل في لا بلجيك، ماشي ضروري يكونوا عنده الوراق. كيطلب طلب العمل واحد الشركه، كتقول لهم مثلا انا اللي بغيت نخدم معك. هذيك الشركه واشنو دير؟ هي اللي كتصاوب لك الوراق. كيفاش كتصاوب لك؟ كدير ان دوموند بيرمي دو ترافاي سي، وكتصيفط لك الوراق، كتصيفطهم للكونسولا لا بلجيك، والكونسولا تاع لا بلجيك هي اللي كتاخذ معك كونتاكت وكتعطيك لو فيزا. وملي كتجي لهنايا كيعطيوك الوراق على اساس هذاك لو بيرمي دو ترافاي. كوم كوا بحال البعثات الدبلوماسيه، نفس الشيء بحال البعثات كيعطيو لك بيرمي دو سيجور ا كونديسيون لهذيك لو كونطرا. نهار اللي تجري عليك هذيك الشركه لو بيرمي دو ترافاي ديالك كيموت، ما تقدرش تجدو. بحال القضيه نتاع السعوديه ولا بنفسها بحال هكا. فهاد يعني او ميم طون الانسان اللي باغي يستقر، بالنسبه للانسان اللي باغي يستقر في اوروبا، راه عارف شنو هي الطريقه اللي انك تسمح لك الاستقرار وتكمل المشوار ديالك. بالنسبه للمياه، خويا اسماعيلي، الا كان عندك زيرو في لي ريزولطا، واش تلقى مشكل في لو رينوفلومون ديال لا كارت سيجور ساسون كو سي ما بروميير اني في لا بلجيك؟ من الاحسن انك تفوتي لي زيكزامان، لان ملي كتمشي تبرولونجي لا كارت سيجور خص ضروري يكون عندك لاتيستاسيون ديكزامان. ماشي العام الاول ما يكونش زيرو. حاولي انك تمشي تفوتي لي زيكزامان ديالك وتعمري هذوك الوراق، وواخا تجيبي الريزولتا فابل ماشي مشكل. هادي شحال كانوا كيتساهلوا، ولكن من بعد دابا تخسر عام عامين 3 سنين كيبداو يكعروا. بالنسبه ليزا en sachant que j'ai un bac plus 3 dans une période de formation paramédicale en justice pharmacien, on ne peut pas faire un master sans équivalence de mon diplôme. بالنسبه للناس اللي عندهم لي ديبلوم في الدومين تاع لا ميديسين، لا فارماسي، البارا وهاد التخابيق هادو، هادوك الناس سون اوبليجي باش
يفوتوا على واحد لو بيرو سبيسيال، لان علاش لا ميتين تاع لا ميديسين فيتيرينير دونتيست الميدسان جينيرال ولا لي سبيسياليست ولا لي فارماسيان سون دي ميتي بروتيجي باغ لا لوا بلج. يعني خص يكون عندك واحد لو نيميرو داغريمون، بحال مثلا مثلا في المغرب نعطيكم واحد المثال، بحال لاغريمون ديال الطاكسي، هذاك لا باتونت ديالك نتاع الطاكسي. يعني خصك ضروري تفوت على واحد لو بيرو سبيسيال، وماشي دائما ما كيقبلوكش دائما بلو نيفو ديالك، دائما كيقبلوك بواحد لو نيفو طايح، وخصك انك دير بحال كما كنقولوا تقرا واحد العام ولا عامين، شوف هما شنو غادي يديروا بالنسبه لا ديسيزيون. يعني ضروري في الحاله ديالك انت، انا كنعتقد خص ضروري l'équivalence. بالنسبه للسكينه s'il vous plaît, si vous avez un lien où je peux trouver les universités aux écoles publiques pour chercher une spécialité. بالنسبه للناس اللي باغيين لا ليست نتاع لي زيكول ولا ليست نتاع لي زونيفرسيتي، راه كاينه في لو سيت اللي راني داير، في البلوغ اللي راني داير étudierenbelgique.com étudierenbelgique.com، راه فيه واحد لا ليست نتاع كاع لي زونيفرسيتي، فيه لا ليست نتاع كاع لي زيكول. بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا لانجينيوري فيه لا ليست نتاع كاع لي زيكول اللي باغيين يديروا لانجينيوري. بالنسبه ليونس، بالنسبه ليوسف سيل بلي، انا عندي العام 5 مليون جينيور اندستريال وبغيت نعمل الماستر في لا بلجيك. كنت عيطت لفانسي قالوا لي دير ليكيفالونس، واش ضروري نديرها ولا شنو ندير؟ عافاك، واش حسن ندير دوسي بار كوريي ولا نصيفط الان فخير تما يدفعوا؟ هي الا عندك شي واحد يدفع لك الدوسيي، الاغلبيه بالنسبه انت عندك جيني سيفيل، من الاحسن ما تمشيش لي زيكول، من الاحسن ما تمشيش لي زيكول، سير لي بوليتكنيك، من الاحسن تمشي لي بوليتكنيك، من الاحسن تمشي للبوليتكنيك. وي باردون، تمشي لا بوليتكنيك، من الاحسن تدفع في لي زونيفرسيتي، ما تمشيش الا عندك جيني سيفيل، الا كتقرا لا جيني اندستريال. ركز، جرب لي زونيفرسيتي ولا لي بوليتكنيك وشوف شنو غادي يقولوا لك. كنظن ما غاديش يطلبوا لك ليكيفالونس، لان لي هوتيكول غالبيه لي هوتيكول كيطلبوا ليكيفالونس واخا عندك لا ليسونس ولا عندك ولا راك اون 5 اني. هادشي اللي كاين. بالنسبه لعصام الحروري اللي عنده ديبلوم ديال ليستا، يمكن له يكمل لا ليسونس تما. لا، بالنسبه الا عندك ديبلوم تاع ليستا مثلا باك بلس 2، غالبيه كيكون باك بلس 2، خصك ضروري دير لو سيرفيس ديكيفالونس، والاغلبيه كيعطيوك تيب كور وتكمل في لي هوتيكول. ولكن ينفعك الا كان عندك شي حاجه، مثلا درت شي ديبلوم في التكنيك وهذاك الشيء، راه ينفعك. الناس تبارك الله اللي جاوب الدبلوم تاع ليستا داروا فيه يعني داروا شي حوايج زوينين. بالنسبه للباك بلس 2 ما يقدروش يكملوا. انا عندي ديبلوم دي ستاج جيني سيفيل باك بلس 2. كيفاش جيني سيفيل باك بلس 2؟ اول مره كنشوف ليستا كتعطي الدبلوم تاع الجيني سيفيل. بالنسبه لسعد بالحاج، تقدر توضح لنا هذه الفكره؟ ليستا يعني التكوين المهني، جيني سيفيل ما عرفتهاش. وموراها درت فورماسيون كونتينيو باك بلس 3 في الجيني سيفيل، يعني كنقرا سامدي وديمونش وبغيت نكمل زعما نقدر نتقبل. تقدر تقبل، وي خصك دير ليكيفالونس وتقدر تقبل. نشوفوا السؤال الاخر ديال عماد. شنو لي كونديسيون اللي كيشوفوا افون لادميسيون في الماستر؟ لي مونسيون ضروري، كاين شونس افيك مونسيون باسابل، لي نوت دو باك سون بريز اون كونسيديراسيون. كيشوفوا لو باركور سكولير ديالك. بارفوا يقدروا يطلبوا لك لي نوت نتاع الباكالوريا، بارفوا يقدروا يطلبوها، ولكن خص يكون عندك ان باركور مزيان، يكون عندك لي نوت. مثلا هاد نعطيو واحد المثال. مثلا تقرا الفيزيك، غادي دير مثلا سبيسياليتي في الفيزيك. الفيزيك وشنو حنا عارفين كتطلب الفرونسي، كتطلب المات، كتطلب شي حاجه حيت انا ما عارفش شنو كتطلب. بحال هادوك لي ماتيير اللي عندهم علاقه بالماستر اللي راك باغي دير، ضروري ان يكون عندك فيها لي نوت مزيانين. حاجه اخرى اللي كتعاونك في الماستر اللي هي ستاج. لنفرض ان واحد السيد كمل دار لا ليسيونس ديالو
وما لقى ما يدير لا ليسونس، جا الصيف ولا ما عنده ما يدير، البحر هذه من الاحسن يمشي يدير ستاج في هذيك لا بيريود نتاع الصيف نتاع ليتي، يمشي يدير ستاج وباش يدير يكون عنده لي شونس. يعني ملي كيشوفوا انك داير له ستاج وداير الاخر، هادو كاملين العوامل كيعاونوا في الماستر. ولكن ما كنظنش انها صعيبه بزاف الماستر، يعني ما كنظنش انها صعيبه باش انك تقبل في الماستر. والماستر هنايا في بلجيكا، الماستر هي دراسه اضافيه اللي كيشوفوا مثلا لو مارشي دو ترافاي، يعني قبل ما يلونسو شي ماستر كيشوفوا مثلا لو مارشي دو ترافاي اشنو طالب، ومن بعد كيكريو الاساتذه كيكريو واحد الماستر، كيديروا واحد الماستر باش انهم يديروا لا سبيسياليتي في هذاك الشيء فقط. هذه هي غروسو مودو كي كتمشي دير الماستر. ولكن لي نوت كيديروا لا بريزون كونسيديراسيون تاع لي نوت. لنفرض ان عندك مثلا لي نوت باسابل في الباك، ولكن في لا ليسونس، لا ليسونس ديالك جبت لي نوت مزيان، يعني يقدر ان شاء الله يعاونوك انك تقبل فيها. ولكن دائما كنقول لكم واحد الحاجه، كتبقى دائما انك تجرب دير تدفع. فهمت؟ الهضره غادي تسمعوا بزاف بالنسبه للناس اللي راهم جداد، الهضره غادي تسمعوا بزاف، هاد اللي كل كتقبل هادو كيديروا هادو سيليكتيف، هادي ماشي سيليكتيف. دفع، دير السنطيحه ودفع، ما خاسر والو. كتخسر ايميل، وجد واحد الدوسيي، بوجدوا دوسيي ديالكم، دوكيمون وورد، كتبوا نعم سيدي واحد لا ليتر دو موتيفاسيون، شيرشيو لي زانفورماسيون ا غوش ا دغوات، وديروا واحد الماب عندك في الاورديناتور ديالك، ودائما تحط فيها لي زانفورماسيون اللي كتلقاهم، وملي كيكون عندك الوقت كترجع لهم وكتراجعهم. دير واحد لا ليست نتاع لي زيكول اللي راك الاولويات ديالك، لي زيكول اللي راك باغي تدفع لهم، لي زيكول تاع دوزيام دوغري ولي زيكول تاع تخوازيام دوغري، ودير لي سيناريو الى عطاوني ليكيفالونس تيب كور تيب بلون بحال هكا. عندكم لوبورتينيتي انكم تدفعوا لا فرنسا، ما تركزوش غير على لا بلجيك. الناس اللي عندها الوقت، الاغلبيه وبالتجربه، يعني الاغلبيه وبالتجربه، وتلاقيت مع لي زيتيديون بزاف، الاغلبيه ملي كيجيو هنايا كيكون عندهم مشكل نتاع اللغه. ملي كيكون عندك مشكل نتاع اللغه كتولي ما كتفهمش شنو راه كيدخل لك للدماغ ديالك، واخا هذاك الاستاذ كيبقى كيهضر ما كتعرفش، ما كتانتيغراش ديريكت في لا في نتاع ليتيديون هنايا في لا بلجيك. اللغه، ركزوا على اللغه، ركزوا على شنو راكم باغيين تقراو. من ديروا مثلا لونيفرسيتي ولا ديروا ليكول، عرفوا هذيك لونيفرسيتي، عرفوا هذيك لا برونش اللي غادي تقراوها، عرفوا شنو كيسناكم، باش ان الامور كتجي بوحدها. ولكن الا بقيت مخلي الوقت هو اللي يسيرك، راه عمرك ما غادي توصل وعمرك ما غادي دير حتى شي حاجه. ولي زونيفرسيتي ما لي فيزا ولي انسكريبسيون ما كيتفرقوش اون بريفي بين قوسين، ما كيتفرقوش دوز بريفي، ما كيقولكش دوز بريفي، كيقول لك اجي اشنو عندك شي حاجه حطها بارطاجيها مع الناس، وريها للناس. عارف شي حاجه ما كاينش دوز بريفي، ما راكش عارف الاخر الباب نتاع علي بابا فين كاين، ماكش عارف المغاره ديال علي بابا، دوز بريفي. الحاجه اللي كتبارطاجا اون بريفي راه كاينه اون بوبليك. يعني خليونا من هذا الثقافه نتاع البريفي، وبارطاجيو كل واحد ولا شونج ديالو. بالنسبه للبوينزار محمد، بالنسبه لي فري دانسكريبسيون كيما بالنسبه لي فري دانسكريبسيون لي زونيفرسيتي 4100، لي هوت ايكول ابارتير من 1000 اورو. هادو هما اون غروسو مودو لي فري اللي يستناكم في لي انسكريبسيون. بالنسبه كاين دي فري اخرين، كاين لي فري نتاع ليكيفالونس 150 اورو، كاين لي فري نتاع لا ريدوفونس 200 اورو وتقدر انها تزيد، وكاين لي فري نتاع لا دوموند دو فيزا في المغرب، وكاين لي فري نتاع لي انسكريبسيون. يعني هادو هما الفري اللي غادي يستناكم، و بلوس لي فري ديال الديبلاسمون باش انك تمشي دوموندي الفيزا والاخر. بالنسبه لميغو خويا اسماعيلي الله يحفظك، واحد لا كيسيون كومون رونوفلي لو سيجور اون بلو بارتيكولير، كومون شونجي لو ستاتيو نورمال. بالنسبه للناس اللي باغيين يشونجيو لو ستاتيو نتاع ليتيديون ستاتيو نورمال، يعني عن طريق الزواج.
الزواج، ولا كما قلت لك الخدمه كونطرا سي دي اي، ويكون عندك ان بيرمي دو ترافاي سي جو بونس، وكدير ان شونجمون دو ستاتيو. مثلا شونجمون دو ستاتيو فيزا توريست الاتيديون صعيب بزاف، كياخذ بزاف نتاع الوقت، وفي التالي الاغلبيه كيكون ريجيت. وكاين ان شونجمون دو ستاتيو على حساب مثلا ليتا سوسيال ديالك هنايا في لا بلجيك، ولا فامي، يعني مثلا الا عندك لا فامي هنا ساكنين، وهذاك لا فامي جاي من واحد الدوله اوروبيه. نعطيكم واحد المثال. مثلا عندك الاخ ديالك كيسكن عنده الجنسيه هولنديه وكيسكن في بلجيكا، يقدر يدير لك الاوراق عن طريق واحد لا بروسيدور كيتبع بحال هكا، يعني امور شويه معقده. بالنسبه لايوب سلام سي اسماعيلي، انا عندي باك 2018. هذا العام انا في واحد ليكول سوبيريور، وبغيت العام الجاي نعاود ازيرو. بالنسبه الى عندك الباك كما قلت لك ليكيفالونس، وكدير الاول لا دوموند ديكيفالونس، كدير الاول لا دوموند ديكيفالونس. بالنسبه للاسامه السي اسماعيلي، شنو هما لي هوت ايكول اللي فيهم لي ماستر ايكونومي، واش كيطلبوا ليكيفالونس بالنسبه للماستر؟ بالنسبه لي هوت ايكول الاغلبيه كيطلبوا ليكيفالونس، واخا بالنسبه للماستر ما عرفهمش بالضبط. كانت لي شاك، يمكن لي شاك غادي نقلب عليهم ونبارطاجيهم ان شاء الله في الجروب. بالنسبه لسفيان، واش ضروري ندير ليكيفالونس بالدبلوم ديال لو اس جي؟ الدبلوم ديال لو اس جي يمكن هو كيتحسب بحال لا ليسونس، تقدر دير به دوموند نتاع الماستر، بصح الا بغيت تقرا تقدر تقرا به في لي بوليتكنيك وهذاك الشيء. بصح الا بغيت تقرا تبدي ازيرو، خصك ضروري دير ليكيفالونس. ليكول ايروت صافي غنقلب عليها. بالنسبه لمجيد، بالنسبه للايكول ايروت غنقلب عليها ان شاء الله. بالنسبه للمحرز، جي ادميسيون كونديسيوني هوت ايكول في كوتي فلامون بريباراتوار في كاي لو 20، مي سمعت باللي لازم لا ميتريز دو لا لونغ. سي فري وي، لا ميتريز دو لا لونغ يعني انت غادي تجي تقرا لا لونغ، ما عندكش لا ميتريز دو لا لونغ. يعني الا عندكم انسكريبسيون في الكوتي فلامون في ان هوت ايكول ولا يونيفرسيتي، خصكم ضروري دابا شوف كنشوف شي حوايج تفرقت شي معلومات على الكوتي فلامون، تسجلوا الكوتي فلامون كوتي هادي كوتي هادي. مي اتونسيون، خص لادميسيون اللي تكون عندكم في لا هوت ايكول، لادميسيون اللي تكون في لا هوت ايكول خصها ما تكونش نتاع 2000 نتاع العام الجاي، خصها تكون نتاع يعني العام الجاي. دابا حنا في 2018 2019 2020، خصها تكون تاع لانسكريبسيون كوم كوا تي ادمي في لاني 2020 2021، لان في 2019 و 2020 غادي دير لا لونغ. راه بزاف ديال الناس راهم غالطين وفرحانين، ولا لا ديميسيون رحنا عاونا ورحنا درنا ورحنا طا برطا. المهم كما قالوا الناس اللي كتهضر الامازيغيه والريافه، خبرها نكار. غير في اتونسيون اللي باغي يدير لانسكريبسيون في الكوتي فلامون، يتصل بالمدرسه اللي راه باغي يسجل فيها، يقول لها انا العام الجاي غادي ندير لا لونغ، العام اللي مور لا لونغ عاد ندير انسكريبسيون في الاخر عندكم. يعني غادي يعطيوكم ان انسكريبسيون كونديسيوني في لاني بور لاني 2020 2021 ا كونديسيون انكم تقراو لا لونغ في 2019 2020. نعاودها ونعاودها ونعاودها. بالنسبه للناس اللي كيشوفوا دابا اللايف، بالنسبه للناس اللي كيشوفوا دابا اللايف اللي عندهم لي زانسكريبسيون نتاع الكوتي فلامون، يقولوا لي لانسكريبسيون اللي عندهم ديال من، واللي كيعرف شي واحد دار هاد لانسكريبسيون يعلموا ويتاكدوا. نقدر انا نكون غلط، نتمنى انني نكون غلط، ولكن تاكدوا بالنسبه ليكول، لان ما تقدروش انكم تدفعوا الفيزا وانت عندك انسكريبسيون في الميم اني. يعني عندك في الانسكريبسيون في 2019 2020 عندك الانسكريبسيون في لا هوت ايكول فلامون، وعندك في الميم اني عندك 2019 2020. يعني خص يكون لا ديفيرونس. بالنسبه باللونجلي بارفو كاين اللي كيطلبوا لا ميتريز تاع لا لونغ اونغلي. بالنسبه لي زونيفرسيتي كاين اللي كيطلبوا، ماشي كلش. الا جاوبتني اليونيفرسيتي ندفع الفيزا. المهم جاوبتك ايمن.
بالنسبه لايمن. ايمن جو سوي étudiant algérien est-ce que je suis obligé انا جاوبتك s'il vous plaît بالنسبه للسيتاسيون دو ترافاي وستاج كافيه باش بالنسبه للسيتاسيون دو ترافاي ولا ستاج كافيه انك تثبت بها لو فيد. بالنسبه لعبد الهادي الموسى، Radhi Moussa, salut, s'il vous plaît, j'ai une question. Moi, je peux faire un master économique dans la Belgique. Est-ce qu'on a besoin d'un test de français? Là. ولكن là, ما c'est pas besoin d'un test de français. Le test de français qui يكون في la haute école. qui يكون في l'université. عفوا. qui يكون في كي يقولوا لها في القنصلية، في القنصلة. ولكن شوف الفرنسي بالنسبه للناس اللي يديروا الماستر وعندكم الفرنسي ضعيفه، سيروا قراو شويه نتاع الفرنسي الله يخليكم، راه ماستر هذيك، فهمت؟ ماستر ما خصش الفرنسي تخلعكم، الفرنسي ما خصهاش تخلعكم، فهمت؟ وسلموا لي على هذوك اللي كيقول لك انها لغه المستعمر، انها هذه لا واه الشعب. خويا اسماعيل بالنسبه للمياء، خويا اسماعيلي الا كان عندك زيرو في الريزولتا بالنسبه للمياء جاوبتها مساوي كومبيان لي فري دانسكريبسيون هضرت عليها، جو سوي ستوديون الجيريان جاوبتك. بالنسبه لاسامه سي فوبلي واش ضروري نعمل ليكيفالونس جاوبتك. ميري بن سلام عفاك واحد السؤال، انا دفعت الباك ديالي ليكيفالونس وعطاوني تيب كور، شنو هما المدارس اللي نقدر ندير؟ بالنسبه لي عطاوك تيب كور، بالنسبه للسؤال ديال ميري بن بالنسبه للتيب كور انا كديري لي هوت ايكول، لي هوت ايكول. واش فيف كتقبل ادميسيون ديالها في الفيزا؟ ونورمالمون كتقبل، الناس كاين الناس اللي دفعت بها. عمر ملهاوي اخي سي فو بلاي كارل دخلوت عطاتني اون ادميسيون كونديسيونيل قبيله شفت ستاتوي ديالك كو خاص اون بريزونس فيزيك، واش تقدر تشرحي لينا؟ بالنسبه لكارل دخروت بالذات دابا كارل دخروت شغل هي كاين واحد المدرسه بالنسبه هنايا في اونفيرس، مشيت عندهم انايا شخصيا، مشيت مع واحد السيد باش نديرو انسكريبسيون طلبوا لا بريزونس اوبليغاتوار، ولكن جو بونس الا انت عطاوها لك راه عندك لا شونس. ولكن الله يخليك كما قلت لك لي زانسكريبسيون خصها تكون تاع ماشي العام الجاي، تكون العام اللي موراه باش انت دير ان دوموند ديال كسميتو نتاع لا لونغ. هادشي اللي عارف، غادي نتاكد من هاد المعلومه ونوليو نهضروا عليها. الا عطات لك هاد صيفطها لي، غنشوف هذاك البوست ديالك ونجاوبو. بالنسبه لإليزابيث لو غارون 1600 اورو اسكو لي اكسبتابل؟ جو بونس با 1600 اورو، جو بونس با، خصو يكون كثر، يكون شويه كثر. بالنسبه لخليل هالي سلام، انا ايتيديون ديال لو اف بي تي تي الكتروميكانيك وراني باغي نكمل مي زيتود اون بلجيك، مي راني باغي ندفع غير بالباك، واش خاصني نجوستيفي واش كنت داير هاد لي 2 اني؟ وي بالنسبه للناس اللي باغيين يدفعوا غير بالباك وعندهم الماستر عندهم لا ليسونس ولا عندهم باكالوريوس 2 ولا خدموا، يعني ضروري انهم يكون عندهم الاخر، ضروري انه يكون دايرين يدفعوا لهم واحد اون بروف نتاع لو فيد ديالهم واش داروا ابخي لو باك. بالنسبه للمحرز بور لي هوت ايكول جو بو ندوموندي مون دوسيي بور مون غارون بور انسكرير. مازال لي زانسكريبسيون مازال لي زيكيفالونس هما بالنسبه للمحرز لي زيكيفالونس. لو غارون بالنسبه لو غارون ماشي ضروري يكون من لا فامي، ماشي ضروري، يعني نامبورت كي يدير لكم غارو. بالنسبه لسعيده ابريش خويا عفاك، انا بغيت ندير لي كورس يوزا، عندي باك سيونتيفيك فيزيك ب 12، يلا دابا غادي ندفع ليكيفالونس وبغيت تيب كور واش يعطيو ليا ولا نذكرها. ضروري خصك الناس اللي باغيين في هذيك لا ليتر دو موتيفاسيون راها مهمه، دومانديو بانكم باغيين ديروا كسميتو، دومانديو بانكم باغيين تيب كور ولا تيب بلون ولا باغي تقرا في لي هوت ايكول ولا يعني، وموتيفيو هذيك لا دوموند ديالكم، موتيفيوها باش انك
باش انهم يعطيوك هذاك الشيء اللي راك باغي. بالنسبه ليونس اليوسفي، واش ضروري خاص اللي يضمنك في بلجيكا يكون كيتيري 2 المليون، ولا ضمنك شي واحد في المغرب، واش 8 المليون كافيه تبلوكيها في الحساب؟ فوالا بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا الكارون ديالهم في المغرب، ولا بالنسبه للناس اللي كيفكروا انهم يحطوا الفلوس في البنكه ويبلوكيوها، يعني كنهضروا على كونت بلوكي. كونت بلوكي ما كيتقبلش، ماشي بحال لا فرنسا. كونت بلوكي ما يقبلوش، كونت تجيب لهم كونت بلوكي ديريكت روجي. وبالنسبه لي مونطون، يعني انا كنت شرحت لكم بالنسبه للكارون راني شرحت وهضرت فيه، وان شاء الله غادي نهضروا عليه اون ديتاي. S'il vous plaît, est-ce que le garant appartient à l'Europe ou il est obligatoire appartient à la Belgique؟ يعني الكارون من جميع انحاء العالم يقدر يدير لك الكارون، خصو فقط انه يمشي يتصل بالقنصل. مثلا لنفرض انه مثلا كاين في امريكا، يعني في امريكا يمشي للقنصليه ولا للسفاره البلجيكيه وتما يدير لك الدوسيي نتاع لانكس 32. انا عندي باك سيونس فيزيك باسابل، وعندي 18 في المات في الناسيونال، مورا هذا الدبلوم لي ستاجيني باسابل، ونحاول نجيب 13 ان شاء الله، وبغيت نكمل زعما نقدر نتقبل في اليونيفرسيتي. والا كان عندك باك فيه 13 تقدر تقبل في اليونيفرسيتي. الا ما كانش عندك، بالنسبه للباركور اللي راه عندك ودفعت بالباك ديالك، غالبيه غادي يعطيوك التيب كور وتكمل في الاخر في سميتو. عطشت ما جبتش، ما عنديش الماء هنايا، معليش نكملوا الكيسيون. Quel est le besoin pour le secteur de la santé؟ هذا بالنسبه للسيكتور دو لا سونتي نديروا عليها فيديو ونهضروا عليها. جابيل الريفينو خويا، التكاليف ديال دراسه الطب. بالنسبه للطب غادي نخلص له موضوع، بالنسبه للناس اللي سولوا على الطب نخصصوا له الموضوع باش نجاوبوك، لان الا بدينا نهضروا دابا على الطب ما غاديش نكملوا. ولكن غروس او مودو الطب خصك ضروري تفوت ان تيست دوريونطاسيون، وهذاك لو تيست خصك ضروري تجي له بفيزا توريست ماشي فيزا ايتيديون، يعني هذا الشيء اللي كنت عارف. وبالنسبه لي زيتود لي فري دانسكريبسيون بحال ولا غادي يكونوا بحال لونيفرسيتي نورمال، ولكن غادي نتاكدوا منها. اي سي جو ني با دو غارون، الا ما عندكش غارون الحدود كتكون قليله انك تاخذ الفيزا، ومن الاحسن ان يكون عندك واحد لارجون اللي جوستيفيي. مثلا تجيب لهم نتايا ان كونت فيه 100 مليون، خصك جوستيفيي هذيك 100 مليون منين جات. سيلفو بي اخي ليكول كادخلوز عطاتني انا ادميسيون، جاوبتك عافاك. انا عندي بالنسبه ليسرى عافاك، انا عندي كارون كتربح 1600 سيليباتير. واش ممكن؟ لا ما كافياش 1600 ما كافياش، خصك اكثر. عمر، بالنسبه للسي عمر المتابع الوفي نتاع اللايف، سيلفو بلي انا خدام في لاسيرونس وبغيت نكمل القرايه فوتيكول، واش خاصني نتبع في لاسيرونس وفي ليكونومي؟ من الاحسن تكمل في السبيسياليتي ديالك في لاسيرونس، من الاحسن ولا لان ليكونومي تقدر دير الاوبسيون ديال لاسيرونس جو بونس، ولكن بالاحسن تكمل في السيكتور ديالك. كاين ليكول لي زيكول اللي عندهم كيديروا هاد لا سبيسياليتي في لي زاسيرونس. واش غير لاتيستاسيون دو ديبو دوسي ديكيفالونس كافيه باش نسجل في يونيفرسيتي حتى يخرج لي ريزولطا؟ وي، بالنسبه للناس اللي عندهم اتيستاسيون دو ديبو دوسي نتاع ليكيفالونس يقدروا يديروا بها انسكريبسيون، مي ا كونديسيون انه في التالي يخرج لك مثلا. تقدر مثلا تدير انسكريبسيون في اليونيفرسيتي، ممكن ديرها يعني تريسكي عليها سي با غراف، ولكن الا خرج لك تيب كور ما تقدر دير اليونيفرسيتي يعني. ولكن نشجعك انك دير انسكريبسيون واخا عندك اتيستاسيون دي ديبو. بالنسبه لعمر، وإلا بغيت نعاود باشوليي سينو، الا بغيت ندير ماستر نو ايكيفالونس. فوالا راك فاهم السيستم كيفاش السي عمر. الا بغيت دير باشوليي تعاود دوسي مع زيرو طلب ليكيفالونس، باغي تكمل في الماستر ما تحتاجش. وشنو هي لا بروسيدور اللي نتبع؟ بالنسبه لا بروسيدور حنا هضرنا في اللايف، لا نوت ديال لا ليسونس واش مهمه باسكو لقيت هي المينيموم. وي، بالنسبه للماستر خص تكون على الاقل 12 على الاقل 12. عندي ادميسيون في الكوتو فلامون. لو بروبليم سمعت باللي لازم لا ميتريز دو لا لونغ. شوف مثلا اونفيرس لينغوا بوليس، فرينت، يعني هادو بالنسبه للمحرز. بالنسبه لا لونغ يعني شوف كاي لو 20 طلبت لك، شوف كاينين لي زيكول اخرين اللي كيديروا لا لونغ
سي با غاف. بالنسبه لي يا سلمى انا ما عجبتنيش لا برونش، جاتني صعيبه، غادي غير ندخل نسنيي في الامتحان و... لا شوفي، بالنسبه للميا الا مشيتي ديري لي كور تاع لا لونغ، راه خصك ضروري يكونوا هادوك لي كور ولا هاديك لي زيتود اللي غادي ديري يكونوا موفيين الشروط اللي طالبهم له فيه زي زيترونجي. راه الا مشيتي ديري لهم مثلا نهار في السيمانه ولا يومين في السيمانه، راه يقدروا ما راه خصك تكون اتيديون طون بلان، ماشي فهمتي كيفاش؟ يعني خصك قبل، يعني راه عاد باقي لك العام طويل، بحثي في هذه القضيه مزيان. مرحبا. بالنسبه نشوف باقي بزاف تاع الاسئله. اوكي، بالنسبه خويا اسماعيلي، بغيت نسولك الا جات على خاطرك، انا دابا كنقرا في لافاك دوزيام اني. نشونجي الدومين ديال القرايه. بغيت نسولك الا جات على خاطرك، انا دابا كنقرا في لافاك دوزيام اني ايكونومي، خديت ليكيفالونس العام اللي فات، عطاوني تيب كور. السؤال ديالي انا بغيت ملي نمشي لا بلجيك ان شاء الله نشونجي الدومين ديال القرايه ديالي، بغيت ندير انفورماتيك. واش اخويا اللي هو تيكول بالايكونومي وملي نمشي نشونجي من بعد ولا لا؟ بالنسبه انت دابا راه عندك ليكونومي، السؤال شويه طويل بزاف، يعني حاولوا تلخصوا السؤال في يكون موجه. شنو غادي نقول لكم بالنسبه نتايا، بالنسبه عندك ليكونومي وبغيت دير لانفورماتيك وعندك تيب كو، ممكن دير سي با غاف، واخا راك قاري ليكونومي تما ماشي مشكل. سلام، انا ايتيديون ديال لو في بي تي تي وفي الالكتروميكانيك، وراني باغي نكمل مي زيتود في لا بلجيك، وراني باغي ندفع غير باك 2006. واش خاصني نجوستيفي واش كنت داير في هادي دوز اني؟ وي، من الاحسن الناس اللي عندهم الباك بلس 2 تاع التكوين المهني، من الاحسن يدفعوا لي ديبلوم جوج، لان غادي يعطيو لهم تيب كور، يعطيو لهم دي سبيسياليتي مزيانه. بونسوار، فوالا جو في دي ديمارش بور étudier en France qu'il faut fournir, faire un test de connaissance. وي، بالنسبه لا فرونس خصك، بالنسبه للامازيغ تيزي، بالنسبه لا فرونس خصك تبع سي ديفيرون على لا بلجيك، ودير لا دوموند ديالك في الكومبيس فرونس، ودير هذاك لو تيست اللي كيطلبوه، ومن بعد كتختار لي زيكول اللي راك باغي تسجل فيهم. بالنسبه لعمر الملحاوي اخي، ايكول كادر خلود عطاتني اون ادميسيون كونديسيونيل، قبيله شفت ستاتيو ديالك، المهم جاوبتك. سيل فو بلي الفري دانسكريبسيون بور بوليتكنيك، بالنسبه للبوليتكنيك جو بونس 4000 اورو وفايته. بالنسبه لي بوليتكنيك محرز، بالنسبه للمحرز عندك اون ادميسيون بور 2020 2021 مزيان. جو سوي ان ماستر 1، جو سوي اوبليجي دو فير ليكيفالونس بور فير اون اني باسخيل. بالنسبه ليك انت اللي غادي تقرا بالنسبه للمحرز فيف، بالنسبه للبحث جو بونس انت راه عندك الكوتي فلامون، جو بونس عندك كوتي فلامون ما تحتاجش دير لا دوموند تاع ليكيفالونس. دي زونيفرسيتي او بروجي دومين اوربانيزم باشوليي، ان شاء الله غادي نهضروا على، بالنسبه للسؤال ديال الفاروق نهضروا على دوك لي زونيفرسيتي. بالنسبه لسعد بالحاجه، انا عندي باك سيونس فيزيك باسابل، عندي 18 في المات جاوبتك، لمياء عافاك جاوبتك، شرحت الدبلوم باراميديكال وموين 11. بالنسبه لي زالابيت عندها الدبلوم 10 لي زونيفرسيتي غير نسايهم، دير ليكيفالونس خص ضروري يخرج لك تيب كور. بالنسبه لفاطمه الزهراء، صيفط لي كول اشيك وجاوبتني في ايميل، صيفطوا لك في بريفي، تقدر تعطيني رايك فيه. واخا بالنسبه لفاطمه الزهراء ممكن انا كتصيفط لي الايميل نشوفوا شنو قالوا لك. نو عندي باك باسابل خصك ضروري دير ليكيفالونس وما يعطيوكش تيب كور. سول لي اسماعيلي في اللايف وقول له انا برونش. وي جاوبتك انا ميا، جاوبتك جو سوي ان ماستر 2 او بو دو موا 3 جو في اوبتونير مون ماستر. باش تنصحني شنو ندفع؟ دير ماستر دو سبيسياليزاسيون ولا دير ماستر اخرى؟ وكنصحك دفع ماستر دو سبيسياليزاسيون ان شاء الله يقبلوك فيها. بالنسبه لخليل، عندي باك في جيني ميكانيك 2017 وراني داير لي ستا برونش الكتروميكانيك دوزيام اني. باش تنصحني بالنسبه لخليل، ننصحك انك تدفع تاخذ الدبلوم تاع دوزيام اني، يعني دفع بالباك ديالك وبلا بروميير اني، يعني بلو ريزولطا تاع لا بروميير اني اللي جبتهم في التكوين، وبلوس بلانسكريبسيون اللي راها عندك دابا تاع دوزيام اني، وان شاء الله يعطيوك تيب كور. بالنسبه لياسين سيل تو بلي، واش اكسبتابل في اليونيفرسيتي؟ واش
توك. توك ما عرفتهاش بالنسبه لياسين. الكرامي توك ما عرفتهاش. واش توك بالنسبه للونجلي والله ما عرف شنو بالنسبه للونجلي وشنو كيقبلوا، ولكن الاغلبيه بالفرنسي فهمت. سمير انا خديت فيزا توريستيك ديال لاسبان وجيت لا بلجيك لياج وخديت انسكريبسيون من واحد ليكول ودرت دو غارون الوليد اي مون بو فرير اي مون بو فرير ابخي خدام في لا بروسيدور بور لو تيتر دو سيجور وعندي لاجون كارتيي وكلشي غادي مزيان. واش نقدر ناخذ مون تيتر دو سيجور؟ بالنسبه لسمير انت يعني شوف على حسب الوسطي راك كتابع طالب لو ستاتيو دابا سنا تشوف لوفيس دي زيترونجي واش غادي يرجع عليك، واش يقبلك ولا ما يقبلكش. هادشي اللي كاين. دونك لو ماستر سوا اون يونيفرسيتي او ايكول با ديكيفالونس. الماستر عماد بالنسبه للماستر جو بريفير ديرها في لونيفرسيتي وما ديرهاش في لي زيكول، سوف الا ما لقيتهاش، ما لقيتش لو تيب تاع الماستر ديالك. ولكن بارفوا لي هوت ايكول واخا كتقرا عندهم الماستر كيطلبوا لك انك دير ليكيفالونس. بالنسبه ليسرا لي زيتود اللي مطلوبين تما، بالنسبه لي زيتود مطلوبين بزاف. كاين لانفورماتيك، كاين لي زانفيرميير، كاين لي زيتود نتاع لي تكنيسيان. يعني هاد الامور كامله مطلوبه. وي مي اسكو لو تي سي اي فالابل بور لي ديمارش اون بلجيك؟ مزيان كينفعك التي سي اف، كينفع في اي حاجه. هو فالابل، وي لي فالابل تدفع به مثلا في اليونيفرسيتي، يعني كيعاونك. ناخذ اخر سؤال خويا نتاع السي موحى. خويا خفت يعكسوا لي في الفيزا، كنت ايكونومي وبغيت ندير انفورماتيك. ما يعكسولكش ان شاء الله، ما يعكسولكش. شوف دير هذاك الشيء اللي راك باغي ودير الانفورماتيك، غير خصك تعرف انك تقنعهم. علاش؟ لان الانسان كيبدل الافكار ديالو. يعني دابا راك داير واحد الحاجه وبغيت تبدلها، ماشي مشكل. يعني غير خصك يكون عندك من الاقناع ان شاء الله. نعاودو نكملوا في هاد الامور هذه ان شاء الله في واحد اللايف اخر. كنشكركم بزاف. الا ما قريتش شي سؤال سمحوا لي، ونتمنى انني نكون عند حسن الظن ديالكم وانني جاوبت على الاسئله ديالكم. صراحه عييت، راه من 4 ديال الصباح وانا فايق. كنتغيب عليكم بزاف. بالنسبه لصحاب الناس نتاع البريفي سمحوا لي، كنفضل ان الامور تكون اون بوبليك باش كلشي يستافد معنا. نتمنى انكم تشجعونا شويه في لاباج فيسبوك وتجيميوها، وتشجعونا كذلك في اليوتيوب، لان ان شاء الله راحنا جايين لكم شي حوايج اللي زوينين وخدامين عليهم، ونشوفوا انها تنفعكم. ان شاء الله الا كانت تنفعكم غادي نعلنوها العامه ان شاء الله في الجروب وغادي نناقشوها جميع. والا كانت ما غاديش تنفع غادي نكملوا كما رحنا دابا. كنتمنى انني نكون دائما معكم، وغادي نحاول انني نكون في هذه المده هذه دائما معكم، لان العام اللي فات كنت غايب ومضيعها بزاف معكم. يعني كنشكركم، مع السلامه.